تكلمنا في الموضوع الأولاني على أهمية حضورك ووقتك مع صغيرك، وتوا باش نحكيو على كيفاش تنجم تستغل الوقت هذا باش تعزز له الثقة في روحه، لأنه الثقة في النفس ما تجيش وحدها. الثقة تتبني بالكلمة وبالتصرف الصغير اللي يتعاود كل يوم. وقت تلعب مع صغيرك وتشجعه حتى على حاجة بسيطة، كي تسمعه وقت يحكي وتخلي رايه يهمك، كي تخلي عنده حرية باش يجرب يغلط ويتعلم، انت وقتها تبنيله عمود الثقة. قلوا مثلا: انا عندي فيك ثقة، صحيتك يا عملتها وحدك، ميسالش كان غلط، اما شنو تعلمت؟ الثقة بالنفس تتبني كل يوم، وإذا تحب صغيرك يكون قوي غدوة لازم يحس من اليوم إنه قادر، محبوب ومسموع.